الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين. أما بعد، إن شاء الله النهاردة أنا أعرض لكم في هذا الفيديو فوائد ورق الجواف المفيد لعلاجات السكر والسعال والسرطان. له فوائد كثيرة جدا والأسنان. وطبعا زي ما شايفين حضراتكم أدي هذه شجرة الجواف من على أرض الطبيعة، وزي ما شايفينها حضراتكم شجرة الجواف، وزي ما شايفينها حضراتكم وهذه هذه الجوافة الخضراء وزي ما شايفينها. وطبعا في هذه الواحات الجميلة طبعا ننزل اشترك في القناة واضغط على زر اللايك والجرس وتابعنا في كل فيديوهاتنا وليصلك كل جديد عن هذه الواحات الجميلة. وزي ما شايفين حضراتكم ادي هذه فوائد ورق الجواف. وزي ما شايفين حضراتكم انها هذه ورقة الجواف الجميلة جدا، وهذه علاجات كثيرة في هذه الواحات الجميلة جدا. وزي ما شايفين حضراتكم ادي هذه الواحات الخضراء، وزي ما شايفين حضراتكم انها هذه الواحات الخضراء. وزي ما شايفين يوجد هنا احد كثير من اشجار الجواف. وزي ما شايفين حضراتكم هذه أوراق الجواف المفيدة جدا، وسوف أعرض لكم الطريقة الصحيحة لعلاج السكر والسرطان والنساء وعلاج الأسنان، وعلاجات بها كثيرة جدا. وزي ما شايفين حضراتكم سوف نعرض لكم هذه الطريقة المفيدة جدا. وزي ما شايفين حضراتكم إنها هذه الطريقة المفيدة جدا. هذه الطريقة ما شايفين حضراتكم. إن شاء الله النهاردة هنوريكم الطريقة الصحيحة لعلاج السكر. أولا نبدأ بهذه الطريقة، وطبعا زي ما شايفين هذه الورقة نقطع بعض الأوراق هنعملها لعلاج السكر والسرطان وجميع الأمراض الكثيرة جدا. نقطع بعض هذه الأوراق وسوف نحطها في هذه الماء كوب ونص، نحطها في لتر ونص من الماء وسوف نحطها في الماء الدافئ على النار، نحطها على هدوءة على النار. وزي ما شايفين حضراتكم نحطها بعد ما نحطها على هدوءة من النار، وبعد كده سوف نصفها من هذه الأوراق. وزي ما شايفين حضراتكم نصفها من هذه الأوراق وسوف نشربها. إنها علاجة مفيدة جدا لعلاجات كثيرة جدا. وطبعا زي ما شايفينها هذه الأوراق طبعا زي ما شايفين لسه هتطلع جوافة صغيرة. وزي ما شايفين حضراتكم هذه الأوراق الخضراء مفيدة جدا. زي ما شايفينها حضراتكم إنها أوراق مفيدة جدا لعلاجات كثيرة جدا مثل السكر والسرطان، سرطان الفم وسرطان كثير من السرطان. وزي ما شايفين حضراتكم هذه السرطان هذه بضع بعد شجرة الجواف. زي ما شايفين حضراتكم هذه بعد شجر الجواف. وزي ما شايفينها هنا يوجد شجر كثير من الجواف وزي ما عارفين حضراتكم. وزي ما شايفين حضراتكم هذا شجر الجواف المفيد جدا. وطبعا وصفنا لكم هذه الطريقة لعلاجات بضع السكر والسرطان. وزي ما شايفين حضراتكم وعلاجات الأسنان طبعا زي ما عارفين هذه الأوراق الخضراء
وزي ما شايفين حضراتكم هذه الأوراق الخضراء الجميلة جدا. طبعا اشترك في القناة وفعل زر الجرس واضغط على زر اللايك ليصلك، واضغط على زر الجرس ليصلك الجديد عن كل هذه الواحات الجميلة. هي طبعا زي ما شايفين حضراتكم، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.